ازيكم عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. يا ريت تشتركوا في القناة من كلمة اشتراك اللي تحت الفيديو. ودلوقتي يلا بينا على الفيديو. النهاردة هكلمكم على، بما اننا في فصل الشتاء، على علاجات للكحة او السعال. اول حاجة نتجنب الهواء الجاف خاصة ليلا. ومن ضمن الحاجات اللي للكحة ممكن نعمل اللي هو نجيب معلقة من لبان الدقر ونحط عليها مية سخنة ونتركها من بالليل ونشربها الصبح. ودي من العلاجات اللي بتقضي تماما على الكحة. كمان العسل الطبيعي ده أكثر طرق الفعالة في علاج الكحة، وخصوصا لو فيها بلغم. هنضع كوب من الماء الدافئ زائد معلقة عسل ونص ليمونة، ودي ممكن ناخدها 2-3 في اليوم. كمان فيتامين سي، ممكن كمان نتناول كوبين من عصير البرتقال. كمان المية لأنها بتساعد على منع جفاف الحلق. الزنجبيل ده برضو من مصادر، ده مضاد للالتهابات، ممكن نشرب منه يعني من كوب إلى 2. الزعتر والقرنفل هنحط عليهم برضو كوب ماء مغلي ونغطيه حوالي ربع ساعة ونشربه. ده بيساعد على مقاومة عدوى الجهاز التنفسي. كمان ممكن ان احنا ندلك صدر المريض بالخل والزيت ونلبسه اي حاجة صوف، ده برضو مفيد جدا وبيقضي على الكحة. كمان الغرغرة، نجيب كوب من الماء الدافئ ونحط فيه معلقة ملح ونتغرغر بيه. التوم، لو أخدنا فص توم ده مضاد للميكروبات والفيروسات والبكتيريا. كمان يا ريت ناخد كوب من النعناع، 1 في الصباح و1 في المساء. ده بيخلصنا من الاحتقان وبيهدئ الحلق وبيخلصنا كمان من المخاط. اليانسون، وده من المشروبات السحرية، يا ريت نشرب منه برضو بالنسبة للكحة. كمان البابونج مفيد جدا لتهدئة الكحة. كمان يجب علينا ان احنا نبتعد عن الأطعمة اللي بيها توابل، لان ديت بتزود الكحة. كمان ورق الجوافة، لو اخدنا منه معلقة صغيرة على كوب ماء مغلي وبرضو غطيناها حوالي ربع ساعة وبعدين حليناها بالعسل 3 أو 4 مرات في اليوم. كمان العرقسوس مفيد جدا في طرد البلغم، كمان بيرطب الجهاز التنفسي وبيهدي الحلق. ودي كانت بعض الوصفات بالنسبة للكحة، وأشكركم وألقاكم في فيديو آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.